محمود، وين الغداء؟ بعده يتاخر. الولد وين؟ طلعوا يلعبون بالباب. يلا، راح اروح للقاع اشوفانها وارجع. الله وياك. جابوني جابوني جابوني. ها وليدات، شلونكم؟ هلا ابوي، هلا بابا. بابا رايح للقاع اشوفانها وارجع. صيروا حبابين، مو تعاركون. اقول لك خل نروح نلعب فروق الهداد، يلعبون المحلقه، خل نروح نخربها عليهم. يلا مشينا، قوم. كبي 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 yes. كبي. اريد العب وياك. ما تلعب. انت ما متختل الا قل ابوي عليك طق الولد. الولد وين صاروا؟ قبل شوية عفتهم هنا. ام حميد، الولد وين طلعوا؟ الولد طلعوا يلعبون برا. ابوي ابوي، حميد طق ابن هداد وخلى دمه يصوب. الله يطيح حظه. هسه انا هي خلفتي، هو وين راح؟ انت تدليه؟ وين اخي؟ لا ادليك بيه. امشي دليني، يلا. الله يسلمك يا حمودي. علي، حياك الله. قوام بيت هدان. خير. طاق منهم. خير ان شاء الله. تمام. الله يعافيك. بوي، راح نروح للجماعة. ايه. واحتمال ياخذون من عندنا فصل. ايه. بس بعد لا تعيدون هي. صار ابوي صار، يلا يلا. يلا مشوني. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. والله. الله. سريعة سريعة سريعة. جزاكم الله بالخير. جزاكم الله بالخير. عم ابو علاوي، جايين نرضيكم احنا، واحنا بخدمتكم. عم، هذا بنا وانت تشوفه، هاي فاش ابنك وطالع دمه، ونريد فصل لو ناخذ حقنا احنا. بخدمتك، وش تريد انا حاضر. هذا اللي شبعنا منهن، ورد 50 دينار هسه تحطها. خلينا نتحاور ويا ربعنا. هسه شنط للناس؟ ابويا، نبيع القاع ونبيع الغنم ونبيع الهوش ولا من لهم؟ لا ابويا، لا تبيع الهوش ولا تبيع الغنم، هذني انا الفلوس عندي. منين جبتهن؟ ابويا، بقتهن. حرامات التعب بيهم، عشت سنين اداريهم، تالي من بعد عين.